الصوت ده مش مجرد تنبيه انك محتاج تفول، الصوت ده بداية ورطة ممكن تكلفك آلاف الجنيهات. طيب ازاي؟ ترمبة البنزين اللي في عربيتك، البنزين نفسه هو اللي بيبردها. لما بتمشي والتانك فاضي الترمبة بتسخن وبتتحرق بالبطء. والورطة التانية انها بتبدأ تشفط كل الوساخة والرواسب اللي متركزة في اخر التانك. الوساخة دي بتمشي تسد الفلاتر والرشاشات، تلاقي عزم العربية بيقع وما بقتش بتسحب زي الاول، وفجأة تلاقي نفسك بتدفع تمن ترمبة بنزين جديدة وفلاتر ورشاشات ومبلغ محترم. الخلاصة ما تستناش اللمبة تنور، أول ما تلاقي التانك وصل للربع فول على طول. عادة بسيطة بس هتوفر عليك آلاف الجنيهات.